الناس زوينين، اليوم جبت لكم شقه اللي تبارك الله رائعه، في صاله فيها بيوت نعاس، صالون كبير، كوزينه وحمام، والثمن ثمن الهوته 37 مليون قابله للنقاش. على بركة الله غنبداو كيف ديما من l'entrée ديال الشقه. نبداو l'entrée ديال l'appartement. شوف معايا l'entrée، هاد l'appartement داخله في الدعم بارك. l'entrée كنلقاو الصالون تبارك الله اللي جاب هاد المساحة الرائعه. شوفوا معايا، الصالون جا كبير، اللهم بارك، اتساع. appartement قريبه لجميع المحلات التجاريه، قريبين جميع المرافق العموميه. شوف معايا تبارك الله الصالون اللي جا تبارك الله كبير. métrage ديال هاد l'appartement 49 mètres carrés، فيه جوج بيوت نعاس، صالون كبير، كوزينه وحمام. هنا en face معايا كاينه la cuisine équipée. شوفوا معايا la cuisine، الناس اللي باغيين يديروا appartement بمنطقة سيد الحاج الشاطئ، ها هي صغيرة ديال الصيف، جوج بيوت نعاس، صالون كبير، كوزينة وحمام. نرجعو l'entrée ديال l'appartement، غادي نمشيو direct la chambre parentale. شوف معايا la chambre parentale هي هادي، هنا chambre parentale. chambre كبيرة جات بالبلاكار ديالها والبالكون. شوفوا معايا la chambre تبارك الله راه كبيرة. نخرجوا نشوفوا البالكون ديال الشقة. شوفوا معايا البحر، تقريبا بعيد على البحر تقريبا شي 10 دقائق على رجليك la plage. البالكون ديال الشقة. نمشيو من la chambre parentale غادي نمشيو للحمام الرئيسي ديال الشقة اللي جا ما بين les chambres. هنا الحمام الرئيسي ديال الشقة. حمام في la fin كاينه la chambre ديال الوليدات اللي جات تبارك الله حتى هي كبيرة ومتيسعه. شوفوا معايا 49 عفوا mètres carrés، فيها جوج بيوت نعاس، صالون كبير، كوزينه وحمام، والثمن 37 مليون قابله للنقاش. الناس زوينين، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد الشقة الرائعة. مرحبا بكم عندنا منطقة سيد الحاج الشاطئ. الى عجبتكم l'appartement اتصلوا بنا، نعطيكم جميع المعلومات على هاد الشقة. الله يسخر لكم، وشكرا مرة أخرى على المشاهدة.